تبارك الله، يلا صوبنا الطريق ومازال غادي نديوكم باش نوريوكم الفيلا ديالنا اللي درنا من ارباح اليوتيوب. هاد الارباح تبني لك فيلا راه ما شاء الله. هادي ما صافي قدامت قدامت، هانتوما نعاود نوريها لكم. قدامت ما بقاتش عاجبانا، داكشي باش قررنا باش غادي نديرو وحده جديده. حتى هي نهار قدام نخليوها ونديرو، مكاينش المشكل. دابا مع الخير تبارك الله غير مدفق وكل شيء رخيص والمواد ديال البناء رخيصه. هانتوما بلي ما راه، هانتوما شوفوا ال caillasse جبناه خويناها في الطريق، درناها من لهنا حتى لهيه تبارك الله. راه شحال فيها؟ 450 متر. في 450 متر. وشحال تقامت عليك تقريبا؟ تقريبا شي 15000 درهم. ماشي شي حاجه. حاجة. ماشي شي حاجه، زعما بحال خرجنا كلينا ساندويتش في الزنقة وجينا، ولا دينا الدراري لشي parc يلعبوا، ولا زعما ماشي شي حاجه. spécial هادشي توصل الساندويتش تقريبا مليون ونص. ما فهمتي. شوفوا واحد الطياره، عرفتش واش تبان ولا لا. ديالنا هذيك ساهيه؟ آه لا، هذه غير بنتي وولدي كيدوروا، قنطوا قنطوا من الارض وطلعوا يجيبوا دويره الفوق. شفتهم؟ راما دير لها bye bye. سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ مرحبا بكم في هذا الفيديو ديال اليوم اللي ان شاء الله غادي نتشاركوا معاكم الفرحة ديالنا. واخيرا قدرنا نديروا شي حاجة ديالنا، شي حاجة زوينة اللي كيتمناها كل واحد. مهم حنايا دابا في المنطقة ديالنا، في البلاصة فين تزادينا وكبرنا. شوفوا تبارك الله الدنيا كيفاش ولات زوينة وخضره بعد ما صبات الشتاء، يعني الدنيا كاملة تبارك الله ولات زوينه. مازال بلاتي ونعاود نردكم لهيه. كاين الزرع غتشوفوه دابا كيفاش داير، ومرة اخرى كيفاش غادي يكون ان شاء الله غادي يزيان. ها هو واحد الزرع هنا، بالحق هذا ماشي ديالنا، الاخر هو اللي ديالنا، وهذاك اللي لهيه هو اللي زوين بزاف. هذا مزيان، غير الارض كانت العام اللي فات زرع وهذا العام زرع، يعني كيبان وتبارك الله منين اللون ديالو صبات غامق شوية. تبارك الله منين صبات الشتاء الدنيا زيانت، عاد رجعت الحياة العروبية بحال داكشي اللي كان شحال هادي. زعما صراحة مؤخرا في السنوات الاخرى ما بقاتش، واخا كيجي الربيع واخا كلشي، ما بقاتش الدنيا كتزيان بحال هكا. mais دابا تبارك الله الحمد لله كلشي ولا زوين، كتسرح عينك تتبان لك الخضوره، الراحة. زعما صراحة الله شي حاجة زوينة بزاف، والصورة خير دليل. ايوا المهم بغينا نبارطاجيو معاكم، كما كتعرفوا شحال هادي كنت درت لكم فيديو ديال ارباح اليوتيوب، واليوم بغيت نبارطاجي معكم اشنو درت بارباح اليوتيوب. انا غنوريكم. المهم، الدار ديال الوالدين ديال عامر، دارهم كاملين ها هي كاينه هنايا، هي هادي. بالحق هادي انا جاتني زعما صافي ديال والديه وقدامت وما بقاتش عاجباني، ايوا صافي قررنا باش غادي نديرو وحده ديالنا. ها هي، يا غادي نصايبو هاد الفيلا هادي ان شاء الله تعجبكم، وتتوما ديروا بحالي، تتوما ديروا اليوتيوب باش ديروا لاباس. شي وحدين كيهضروا معايا وكيقولوا لي درتي لاباس، سعداتك، ما بقيتش تكبرتي علينا، ما بقيتيش تسولي. ايوا يا خوتي يا خواتاتي، مني انا ما نسولش، سولوا نتوما. علاش ديما زعما كنلوحوا اللوم على الاخر؟ السلام لاباس بخير، ايوا ما بقيتي تسول، ما بقيتي تعيط. انا ما عيطتش، انا عيطت، خذ انت المبادرة. ايوا انا هادشي اللي لاهيني، الله يحسن العوان. الانسان اللي كيدير الفلوس هادشي اللي كيطرى ليه كيتفتن، راه احسن ما يكونوش عندنا، ياك عامر؟ والله يقدر على بالله، الحمد لله والشكر لله. ايوا المهم ما عندناش ما خصناش. مع شحال هادي نتوما ما عرفتوا الاخبار ديالي. اليوم انا غادي نبارطاجي معكم فين غبرت وعلاش غبرت، وان شاء الله تعجبكم داري. وقيله هادي ثاني فيلا غادي دار من ارباح اليوتيوب من بعد اسماء. هذه الفيلا الثانيه، ان شاء الله هذه غتكون احسن منها. غير البلاصة فين كاينه تعطيكم الخبار. حنا بغينا نبقاو في ارض الوالدين ونبعدوا من الصداع والضجيج ونبقاو نشموا الهواء نقي، نخليو لوليداتنا شي حاجة زوينة يورثوها من بعدنا. ياك عامر؟ إيه، ان شاء الله تعالى. شكون اللي غيموت الاول؟ سلتيني أنا. شكون اللي غيموت الاول بعدا؟ يلا غنسولك. ان شاء الله غتموت، نعاود نتزوج نجيب مرة جديده. لا لا، انت اللي غادي تموت وانا غنورث. ايوا الله يثبتنا، الله يرزقنا الثبات. امين امين. الله يثبتنا، ماشي مشكل شكون غيموت، كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والاكرام. احنا متفهمين، احنا واحد ال couple اللي متفاهمين بزاف الحمد لله. يعني شوفوا ال bassin ديال الفلاحه. Oui بلاتي ونوصلوا ليه. غنطلع من هنا ياك. شوفوا الوريدات. اللي عمر الموطور. العقبة. هذا la piscine، هذا كانوا كيعوموا فيه غير البريكات ديال الفلاحة هذا باش نصفر. هذا كيعمروه بالماء ومنه كياخذوا الماء باش كيدوز لهاد السماطي ديال الكوتا كوتا. هما دابا باقيين ما سرحوهمش، كانوا مسرحين في بطاطا قبل من الزرع. دابا الزرع ما تيحتاجش الكوتا كوت حيت تبارك الله كاينه الشتا، هكا باش كيحافظوا على الطاقة ديال الماء. ايوا حنا دابا قربنا ننزلوا من الهبطه، قربنا نوصلوا الفيلا. هي دابا باقا ما ولاتش فيلا، ولكن راها في طور الانشاء. حسن الظروف ديال الدنيا الله خير. فيلا. هادشي ديال الملك. وقولوا ما شاء الله، وقولوا تبارك الله، وقولوا الله يكمل بالخير. تعينوناش. اي واو، هذه الدخلة هنا ان شاء الله فين غادي يكون الباب ديال برا، والمساحة ديال الفيلا غتكون كاملة يعني على الطول ديال هذا الشجر هذا. وعاد ان شاء الله غادي نكملو هنايا، عاوتاني غادي نديرو شجيرات بحال هاد ال cyprès هذا، وغادي يكون باب كبير هنايا في الدخلة. هاد المساحة ماشي مشكل نديرو هاد الدار ديال العساس، حيت انا ما نجلسوش هنا ديما من طبيعة الحال. ايوا يا خوتي ويا خواتاتي، بغيت نشارك معكم هاد الفرحة هادي. الله يسهل عليكم حتى نتوما، اللي ما عندوش دارو الله يسهل عليه باش يديرها، واللي كيتمنى شي حاجة الله يوصلوا ليها. Voilà وصلنا للفيلا ديالنا ان شاء الله. باقي خصها شوية الخدمة، ولكن راه تبارك الله راه بدات كتبان قريبه تكمل بحول الله. فاش نكملوها نعاودو نبارطاجيو معاكم، حيت بدات تبان. نعاودو عاوتاني نديرو لكم شي فيديو ونوريوكم كيفاش ولات. صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو، وطلبوا الله يعفو عليا من الكذوب. راه ما كاين لا ارباح لا حتى حاجة، راه كنت كنضحك معاكم وصافي، بغيتي نضحك معاكم وصافي. هادشي اللي كاين. الله يقنعنا بالله، والحمد لله راه عندنا كل خير، والله يدوم علينا النعمة ديال الصحة وديال راحة البال، راه هي كل شيء. ولكن اكيد، حتى الفلوس كتلعب دور كبير، غير هو، الا درنا شي حاجة ولا ربي يسر لينا في شي حاجة، ولا كانت عندنا شي حاجة زايدة على الناس، ماشي نتباهاو بيها ونبقاو كل مرة نقولوا راه حنا درنا، راه حنا غنديروا. فهمتوا؟ هذه هي الرسالة اللي بغيت نوصل انا من هذا الفيديو، ماشي شي حاجة، لانه كاينين الناس كيتباهاو باشنو كياكلوا، فين كيمشيو، اشنو كيلبسوا، اشنو كيشريو، وكينساو انه كاينين ناس اخرين اللي مساكن ما عندهمش، اللي مساكن كيعانيو، اللي مساكن ساكنين غير عند الناس. كاين اللي كيتقاتل غير مع الكرا، كاين اللي ما لاقي ما يصرف على ولادو، كاين اللي ما لاقي باش يقري ولادو. وانتم كتركبوا في الطوموبيلات وكتشريو وتباهاو باللبس و les marques وما نعرف شنو، البلايص فين كتاكلوا وكديروا الاشهار كتخليو ناس اخرين يحسوا بنقص، كتخليو ناس اخرين كيحسوا بالنقص. فاش كيبقى بنادم يشوف واحد اخر عايش واحد العيشة اللي في شكل، وواحد اخر مسكين كيتقطع، فكيقول علاش هذا عنده وانا ما عنديش. متفقه معكم انه الانسان هو خصو يعرف القيمة ديالو، خصو يعرف شنو عنده وشنو ما عندوش، يمشي على قدر المستطاع ديالو. ولكن راه النفس راه حتى هي كتشهى وكتبغي. داكشي علاش نردوا البال لاشنو كنشرو ونردوا البال لاشنو كنقولوا، باش ما نديوش الذنوب ديال الناس اخرين. بقاوش نتباهاو بشي حوايج اللي من الممكن اننا نقيسوا بهم ناس اخرين اللي مساكن يمكن ما عندهمش، يمكن محتاجين، يمكن هما في الظروف ديالهم ما كيخصهمش يشوفوا بحال داكشي. حشومه. يعني الا انتي بنيتي ولا اثثتي دارك ولا مشيتي كليتي في شي بلاصة اللي هي غالية ولا شريتي لولادك من محلات اللي كبيرة وباثمنه باهظه، ما كاين لاش غادي تجي تقوليها للناس اللي هما الناس اللي متبعينك. بعدا غير الناس بسطاء، ناس اللي واكلين الدق، يعني المدخول ديالهم يلاه يلاه كيوفي لهم ما ياكلوا ما يشربوا. كاين الناس اللي مساكن غير كاريين، كاين الناس اللي ولادهم كيكسيوهم غير من بلايص اللي رخاص بزاف، كاين اللي كيلبس ولادو غير من البال مثلا. فنحاولوا اننا نراعيو المشاعر ديال الناس الاخرين. صافي، هادشي اللي كاين. كنتمنى فعلا هاد المرة انكم تكونوا استمتعتوا بالفيديو، وكنتمنى انني ما نكونش كنت ثقيلة على قلوبكم. تحياتي لكم جميعا، تهلاو في راسكم، السلام عليكم.